هذا المؤشر هو كل اللي بتحتاجه لتعمل أرباح ثابتة، وراح تتفاجئوا إنه هذا المؤشر مجاني. خلينا نضيف المؤشر. أنا ضايفه اسمه X Ghost Weekly Scander. تمام، فيكم تضيفوا المؤشر مجاني من هون. تمام، تكتبوا اسمه وبيطلع عندكم X Ghost Weekly Scander. طيب بعد ما تضيفوه، عن شو المؤشر بيحكي؟ المؤشر بيحكي عن شموع اللي من غير زيل، الشموع على ال1 minute، الشموع اللي من غير زيل الصاعدة والهبوط. حناخد مثال. عنا هون مثل ما ملاحظين شمعة من غير زيل صاعدة، بنحدد القاع تبعها ومنحط باي ليميت هون، بنحط الستوب لوس تبعنا آخر اللو 1/1 أو 1/2 أو تارجت السيولة اللي فوق. هذه هي المؤشر، هذا هو. يوميا فيك تاخد بيعطيك أكتر من 1000 صفقة، وسهل وما بدك أي شيء تاني. بس بدي إياك تتأكد من شغلة واحدة، إنك وقت تاخد باي يكون فوق ال EMA، مؤشر ال EMA 50 بس. وقت تكون عم تاخد سيل يكون تحت المؤشر ال EMA 50. شو هو مؤشر ال EMA؟ الطول 50. ضيفه على الشارت عندك، استنى ليصير فوقه ويعطيكم شمعة تدخل. طيب خلينا ناخد مثال تاني. هون مثل ما شايفين شمعة من غير ويك. شو بنعمل؟ بنحط باي ليميت هون، نحطه آخر اللو وتارجت 1/1. شايفين؟ صفقة يعني استراتيجية ولا أروع، مؤشر ولا أروع. طيب هاي مثال ثالث. هاي كلهم بنفس المناطق. شوف كم صفقة صرت أخذ أنت، يعني ما حتلاقي أحسن من هيك مؤشر. طيب خلينا نحطه آخر لو، هذا 1/1. ناخد أمثلة بيعية. هاي أمثلة بيعية، نحن تحت ال EMA 50. خلينا ننتظر إشارة. هون عنا إشارة مثل ما شايفين، عنا إشارة. وقت إجا لهون حطينا صفقتنا، حطيناها أعلى الهاي، ستوب لوس، حطينا سيل ليميت 1/1 خالصة. هاي صفقتنا. ما في أسهل من هيك وما في أحسن من هيك صراحة. ناخد مثال بيعي. ما ضاع البيعي. خلينا نرجع لورا شوي. أتوقع فهمتوا أنتوا. هذا مثال تاني بيعي تحت ال EMA 50. أعطانا إشارة إنه في شمعة من غير زيل. حطينا صفقتنا، حطيناها على الهاي 1/1. وفيك انت التارجت اكتر، تارجت سيولة، التارجت اللي بدك اياه. بس وهي